بكل دقة قلب حس امك وياها. هذا الشاعر جزاه الله خير حسيب المالكي كتبها بمناسبة مصاب الأم، ويعزي بها السيد نيابة عن أهالي القرنة، فمن المناسب أن نقرأها حق القصيدة وحق القضية. بكل دقة قلب حس امك وياك، صوت الوالدة يهز الشرايين. أنا أتمنى مو أنا اللي أقرأها، أكون قاعد جو المنبر، بس بعدها بكل دقة قلب حس امك وياك، صوت الوالدة يهز الشرايين. أمك هاي أمك نذرة الروح، وما تحتاج أقول لك بالبراهين. تحتاج أحكي لك عن أمك؟ أمك هاي أمك نذرة الروح، وما محتاج أقول لك بالبراهين. شبه دلة بوصفها لتحمل النار، وتكرم ضيفها وتنسى الجواني. أرجوك اسمع القضية، ترى موعظها. تلم أطفالها وفيلهم تصيب، والله تلم أطفالها وفيلهم تصير، ودمع عيونها يبرد الفناجين. يا يوم على حسها يا على حسها تنام وتغمض عيون، وهي مساهرة وما تغمض العين. تحت أقدامها الجنة فتحت بايا، والله تحت أقدامها الجنة فتحت بايا. خصها الباري خصها بكل عناوين. جيت للموعظة، هلا بيك، اسمع زين بعد. ها بكل دقة قلب حس امك وياها. هذا الشاعر جزاه الله خير حسيب المالكي كتبها بمناسبة مصاب الأم، ويعزي بها السيد نيابة عن أهالي القرنة، فمن المناسب أن نقرأها حق القصيدة وحق القضية.